السلام عليكم. شحال من واحد فينا عنده محل، وشحال من مرة كتوقع له شي حاجة بحال هادشي في هاد الفيديوهات. هذا مجرد تمثيل. شحال من واحد فينا عنده المحل وما كتكونش عنده كاميرا، وكاين بعد الواحد اللي كيعمل راسو بحال client، هو غير جا باش يسرقك وصافي. من بعد كيلاهمو المحل، كيجي شي صاحبو من موراه وكيعطيه شي حاجة وكيمشي بحالو بحال اللي ما دا والو. وبعض المرات كنبقى مستعجب، 2025 وشحال من محل تبارك الله عنده التجارة ديالو، في نفس الوقت ما عندوش كاميرا. اللي في هذا الوقت رجعوا بزاف ديال الانواع ديك الكاميرات اللي كتخدم بالويفي ولا بالكارطه اولا ب installation، انتينا وباش بغيتي. شحال من واحد عايش في اوروبا عنده الدار ديالو هنايا، كيجيو يسكنوا فيها، فروها ودخلوا ليلة وما عندهمش شكون اللي يجيب له الخبار. الكاميرات اللي كاينين دابا اللي شي حاجة اللي هي مزيونه بالجودة الصوره، وتبارك الله على الشباب ديالنا اللي كيقراو وكيبدعوا وكيسهلوا لنا الامور ديالنا، اللي كيخليك تتبع الكاميرا ديالك غير من التليفون ديالك. هاد الفيديو هذا غادي يهم بزاف ديالنا. اي واحد بغى يتواصل مع الاخ ديالنا، انا غادي نخلي الرقم ديالو، وتبارك الله عليهم. السلام عليكم خوتي، اللي بغى يركب شي كاميرا في الدار ديالو ولا في المحل ديالو مرحبا به، راه الاثمنه مناسبه، اي حاجة مرحبا بكم. وتبارك الله اخي عبد، الخدمة نقية خاو الله ديالي، يحفظك أخي. والتوفيق ان شاء الله. الله يرحم والديك اخي. بالنسبة للعنوان، قنطرة شربن ديبان، en face معاه كاين الجامع، من موراها بالضبط كاينه واحد الشارع، هذاك هو اللي غادي ندخلوا منه. هنا غادي ندخلوا على الشمال ديالنا، غادي نهودوا زنقه ديال الزنقه، كنجبروا اتصالات، كنزيدوا غير واحد شويه، كنجبروا هنا واحد سيزوكيس واقفين، هنا كنجبروا واحد الخاويه كما كتشوف معايا في الصوره، en face معنا بالضبط غنجبروا الاخ ديالنا اللي بزاف ديال الناس كيحتاجوه وما كيجبروه. ونتمنى يكون عجبكم هذا الفيديو هذا، وما عليك الا تبارطاجي، غادي تحتاج.